بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحيي الإخوة في باكستان، أحيي خصوصا علماءها الأفاضل والشعب الباكستاني باسمه، سائلا الله تعالى التوفيق، وأرجو أن يسعوا دائما إلى لم الشعب وجمع الكلمة ورأف الصدع وتأليف القلوب والتوحيد بين فئات الأمة، لتلتقي الأمة جميعا على كلمة سواء، وتتعاون على البر والتقوى، وتقف صفا واحدا أمام عدوها. أسأل الله أن يتم ذلك بمشيئة الله، والله تعالى المستعان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.